السلام عليكم، مرحبا بكم. فيديو جديد معكم ايوب من مروكي في المغرب. فيديو جديد، في هذا الفيديو حنا ان شاء الله بواحدة من اشهر البلايص اللي كاينين في الرباط، اللي هي الودايه. الاخوان، لما كنتوش زعما كتلعبوا على ال plan ديال انكم تيكونوميزيو في الخرجه ديالكم، الا شفتوا الفيديو ديال زعما فين تاكل في الرباط بارخص الاثمنه، طاجين ب 15 درهم اللي كنا كلينا ديك المره، كنتي vraiment ما كنتيش باغي تيكونوميزي مزيان في الخرجه ديالك وكنتي بغيتي تهلا في راسك شويه، فهمتيني، تزوق على راسك شويه، كاين ما احسن من Le Dôme. restaurant فيه داكشي كامل، اصلا الاطلاله ديالو vraiment زوينه، وكيبان على اساس بحال راه مخشي في البحر او لا واقف فوق البحر، غير انه مبني مع هذا الشيء اللي هنا. صافي، هذا هو ال plan ديالو. باش ما نوصيكمش قلت لكم شي حاجة غلط او لا شي حاجة مشيت ليه، راه تحت فيه كباري الاخوان، donc اللي ما عزيزش عليه كباري، ما عزيزش شي حاجة، غير الصاد. ولكن كنتي باغي مثلا قهيوه، لعيبة تقدر تريح الفوق عادي، calme، tranquille. ولكن المهم الغرض من ال vlog هو نضحكوا وتعرفوا ايوب، فهمتيني، تعرفوني انا، فهمتيني، نخلقوها، نضحكوا، فهمتيني، راك فاهم اللي كان. هو عادي، اي يوتيوبر كيبغي يوصل الارقام، كيبغي يشوف النتيجة ديال العمل ديالو، فهمتيني. هذه اول بلاصة قبل ما اننا نمشيو لودايا اللي هي restaurant Le Dôme. دابا غادي نتحركوا ان شاء الله عبر هذا المسار هذا او لهذا الشارع هذا ان شاء الله باش نطلعوا ان شاء الله لودايا. وقبل ما اننا غادي نطلعوا للودايه، جينا لواحد البلاصة vraiment زوينة اللي كاينه حدا الودايه نيت. هذه هي قصبه الودايه اللي كتشوفوا ورانا miniature. بغيتي تجي تحط ال parasol ديالك، تضرب القهيوه ديالك، تمشي تريح، تضرب كاسكرو، ولكن ماشي بلاصة ديال العوم هذه، فهمتيني، في نظري انايا، وديما سمعوا هضره ديال خوكم كبير، فهمتيني، ماشي بلاصة ديال العوم هذه. من اكثر الحوايج باش عجبتني مدينة الرباط بحال هاد الضواوات، نشد في الحديدة، فهمتيني، vraiment بحال هاد الحديدات عجبوني، بحال هاد الضواو هادو، بحال هاد الشكل. الدراري، كنت دابا حنا غاديين، ما بقينا والو نوصلوا للودايه وطالعين، جرب واحد اللعيبة انا حسيت بها صدقاش معايا، لقاو شي حرفه اخرى à part هاد يوتيوب هادي اللي باقي اصلا تا ال AdSense ما يلاه باقي، يلاه كدا بسم الله. هل تعلم ان ليونيل ميسي سمكة؟ لقيت عندي موهبة اخرى à part يوتيوب، فهمتيني. المهم اخوان، هذا اللي كتشوفوا راه دار الصانع، فهمتيني، maison de l'artisan، comme vous voyez les gars، la maison de l'artisan. المهم يا اخوان، وصلنا لواحد البلاصة اللي كيسميوه بحدائق الاندلسيه او حدائق الاندلس. حنا دابا غندخلوا وغادي نشوفوا هادشي كيفاش داير. كنت شفت شي فيديوهات على في يوتيوب، ولكن حنا اكتشفنا نشوفوا هادشي كيفاش داير. كنظن وقيلا دوك الحدائق الاندلسيه سادين، ما عرفتش، حيت واحد الباب بان لي مسدود، ربما هذاك هو. في المقهى ديال الودايه، واحد المقهى اللي كنسوجيريه لكم كاملين. باقي حنا ما شفناش الاشمينه شحال داكشي شحال داير، حيت vraiment عندي مهمة شي حاجة سميتها اشمينه باش نعرفوا داكشي خرج بحال التقام. vraiment زوين هاد الزناقي، بصراحة عجبوني. dommage الاخوان، القصبة لقينا شوية دايرة، فهمتيني، حيت مع الترميم كيديروا لها الترميم. ما كاينش حس الترميم دابا، هذا هو المشكل. شوف الدنيا كي دايرة، ما كاينش حس الترميم. كيف ما كتشوفوا راه ربينا على الخدمة، شوف الارض كي دايرة، ولكن البلاصة اللي غندخلوا ليها كنظن انها مصايبه مزيان، كتشبه شوية للمدينة القديمة ديال كازا. ولكن هنا كيبان لك بنادم سائح، فهمتيني؟ اما مدينة قديمة قليل زعما السياح فيها صراحه. مخربقين هاني نكملها بشي glace في هذا الصهد هذا وحق الله. انا عاقل الاخوان، هاد البلاصة هذه اللي كنتمشى فوق منها، اللي دابا زوينة مازال شويه، كانت عبارة عن زفت شحال هادي. دابا صايبوها، donc دابا كنظن ان الزناقي الداخل غيرموهم وغادي يصايبوهم بحال هاد الشكل. الا كانوا بحال هكا راه vraiment شي حاجة vraiment زوينه. البلاصة اللي خدينا اليوم هو هنريس، داير 3 دراهم، vraiment زوين، ولكن كنشوف انه ما يستحقش السعر ديالو، فهمتيني؟ تقدر تبرد وتاخذ يعني شي حاجة vraiment زوينة بدرهم او لا جوج، ولكن رغم ذلك كيبقى خيار زوين. ها هو هنريس. هنا عجباتني، اما عرفتي فاش تكمل تولي ناضيه. وصلنا la terrasse ديال اللودايه، ودابا غنتقابلوا مباشرة مع واحد من اوعر المناظر اللي كاينين في الرباط، الا ما كانش الاوعر فيهم. voilà هاد البحر اللي كتشوفوا اللي هنا واللي كنا فيه ديك المرة في بلاصة ما قلتوهاش ليا. هذه هي ال vue الاخوان، احسن vue ممكن انكم تشوفوها، اللي كتشوفوها من الحصبة ديال اللودايه هي هذه. voilà تما سلا، البحر ديال سلا، الواد ديال بوركراك او لا ابي رقراق. هنا البحر ديال الرباط. هذا مروكي في المغرب، هذا المغرب في المروك. vraiment منظر زوين بزاف، يستاهل انك تجي ليه شي نهار، vraiment يستاهل يستاهل. اللي كنقول لكم شي بلاصة تستاهل تستاهل. ولكن دابا المشكلة المقهى ديال اللودايه العجمينه شوية غالي، ماشي بزاف ولكن غالي شوية، كيستغلوا شوية الموقع وكذا. ولكن هاد البلاصة هادي يا الهي يا الهي، اوعر بلاصة ممكن تشوفها بحال هكا. كيبان لك الواد كيتلاقى مع البحر. ومن اللودايه دابا غادي نتحركوا لواحد المنطقة اللي هي زوينة بزاف، اللي هي في البحر ديال الرباط. دابا عاد صورناها لكم، ولكن واحد spécifiquement واحد البلاصة اللي كانت مسدودة واحد المرة فاش انا جيت للرباط، بقى فيا vraiment على الحال. باش تجي للرباط وتلقى واحد الجهة من اللودايه مسدودة، تلقى البحر ديال الرباط مسدود، تلقى حسان مسدودة، راه vraiment كتندم على الريال اللي خسرتيه في ال train اللي جيتي هنا. ماشي عاد ال train، اش من train، كتندم على ال train وكتندم على الكرا وحق الله. voilà اخوان، دابا حنا هابطين للبحر ديال الرباط، وديك البلاصة اللي وسط البحر حنا دابا غادي ندخلوا لها ان شاء الله. voilà دابا حنا وصلنا للشاطئ ديال الرباط، اولا la plage de Rabat، اولا Playa del Rabat، ما عرفتش بحال هكا بالصبليونيه، ولكن المهم قلتها وصافي. هذا هو البحر ليه خلينا البحر ديال السلا اللي كنا مشينا ليه ديك المرة. so كيبان لي حتى هو بحر calme. هذا البحر هذا فيه تواسع، فين تقصر كره، بغيتي تقصر كره، العكس ديال البحر ديال السلا فيه بحال الهوده شوية، وفي نفس الوقت ما فيهش اتساع بزاف ديال الرملة بحال هكا، عكس هذا البحر هذا اللي عجبني ديال الرباط. voilà اللي فيه التواسع بزاف الا بغيتي يقصر كره. donc الاخوان دابا الغول ديالنا، اولا دابا حنا اش غنديرو، غنمشيو لديك البلاصة تما والقنت ديال ديك البلاصة وغادي نصوروا داكشي كامل. وهادي voilà هادي ورانا، خلينا قصبه الودايه. ما عرفتش الاخوان، ولكن كنحس براسي une fois فاش كنخرج من كازا كنولي vraiment créatif، كتولي عندي واحد ال créativité. اي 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 عرفتي فين ما كنسمع شي ضربه ديال الكره. كنتخيلها جاية عندي وكنتخلع، حيت عاقل واحد المرة كنت مريح مع الدار في البحر، في باراس، في البحر فاش كنت صغير، واحد الكره معلم جاتني للراس. كنقول علاش راسي كبير، راسي كبر هكاك. ها فوقانه ديال الكره ديال باقا من 2013 وما 2014. الرجولة فاش كتصنت الصوت ديال المواج حاجة اخرى عاوتاني. مش تعرفوني مقاتل معاكم، شوف power bank تليفوني غيطفى. وصلنا واخيرا للاخر، بقى والو تما، بقى الراس ما كيبان اصلا منه والو. واه هادي ال view. يا ربي ترحم كاع الموتى المسلمين يا ربي، اللهم امين. كيف ما شفتوا ديك المقبرة اللي كنا شفنا ديك المرة في سلا، عرفتوا كيف ما غتشوفوا دابا مقبره بحالها. انا دابا غنوريها لكم، كتبان بحال شي لوحة تشكيليه يا صاحبي، سبحان الله. باش انا اخوان عجبنيش البحر ديال الرباط اللي هو هذا شوية معزول، ماشي بحال البحر ديال عين الدياب اللي جا كيدخل ليه وكيبان لك بحر كبير. هذا بحر صغيور فيه كيبان لك ناس زويونين، ناس جايين باغيين يدوزو وقيته زوينة، ناس باغيين يضحكون. à part هذا البحر كاين في الجهة الاخرى اولا في الضفة الاخرى كاين بحر شوية زويون اللي بغى يريح فيه، فهمتي، جهة المنارة. هاد البلاصة دي بالضبط فكراتني في جهة سيدي عبد الرحمن. المهم الاخوان كيف ما كتشوفوا هذه ورانا اللي هنا، هذه المنارة ديال الرباط. وهنا ساسكت قليلا احتراما وتقديرا لداكشي اللي غندوزو منه كامل. المهم اخوان رجعنا من ديك البلاصة فين كاينه ديك المقبرة. voilà هذه هي الدخلة ديال الودايه كيف ما كتشوفوا، هذه هي الدخلة زعما الرئيسية ديال الودايه هي هذه. نتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، ما تنساوش ديروا abonner، like، كاع داكشي اللي كنوصيكم به، commentaire زوين باش انكم تحفزوني باش نكمل في la chaîne. هذا ما كان، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.